سبحان من جمع الجمال بامرأة كقصيدة اجتمع عليها أربعة: المتنبي، وبعدها أصبح عنترة، وامرأ القيس، وفدعة الرائعة، والطور لا أعلم فماذا وصفه، لكن خصرها انحناء تزوى وجرت عنه جرت أطراف هلال. سبحان الله مدرب طولها السو، ولون عيونها سبحان من سوا عسل، من من حلد ينزل استوى، وعرقت من عرقها انصب عطر باريس، بحيث الهوى اليمها على الهدم يروى، ولمعت خدها فضا طعم بألماس ترفى، وحتى من الثلج تتشوى، بحيث الرقبة منها الما يهم من شاف، ما اعتقد هالبضة القهوة، لأول مرة حورية على رجليها، بنية الماس سبحان اللي مسوي، عرق حتى القلم من خط معانيها، بحيث الورقة نطقت قالت ايش دعوة، وكل هذا قليل. واسمع الأقوى: جمال الكون نشز يمها ما يسوى، وقفت بصفها بصحت العدل وين؟ من طينا انخلقنا هاي يا طينا، بحيث يدي رفعتها وقلت يا الله عاد شوية من هالوجه ذا طينا، وقالت فدوة، بس رحت لها للفدوة، قالت فدوة، بس رحت لها للفدوة، ضحكت ما ادري شنو احترق جو، مشت خطواتها تحدد مسار الريح، اذا يزعجها يدخل حرب مو بلو، والما يصدق يشوف القمر بالليل ويضربه بألف والناس انتي امرأة لا احسبها بالساعات وبالايام، انتي امرأة تسكن جسدي قبل ملايين الاعوام، انت امرأة صنعت من فاكهة الحب ومن ذهب الأحلام.